السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. فصلية الشيخ حسن ويا الباب الثالث عشر. الشيخ حسن صعدت وياي بالسيارة وعيوني لا إرادية تروح عليه. نعست شفتها قامت تثاوب، خلت راسي على كتف سجاد، بس شبت بي نار ظليت استغفر. وصلنا، هي نزلت أباوع على شباب أكلوها أكل بعيونهم بالقوة، سيطرت على أعصابي. رحنا المقبرة، رحت بعيد عن القبر وظليت أبكي لأن أخوي حزام ظهري لمحت تتباوع علي. خلصوا ورحنا للإمام علي عليه السلام وزرنا. ظليت واقف شفتها طلعت بس عيونها تلمع جنها باكي. اجت وركبنا بالسيارات وتوجهنا للعمارة. طلعنا من النجف الساعة تقريبا 1:30 ورا صلاة الظهر. وصلنا تقريبا الساعة 6 العصر. كلها تعبانة من الطريق، كلهم راحوا وناموا. أنا رحت سبحت وصليت وخليت راسي على المخدة، وجت البلوى مالتي رادت أبعد عندها من تفكيري، بس ما قدرت. نمت وهي ببالي. نور وصلنا وأنا بتكسر من الطريق، رحت رأسا بدلت ونمت نوم مع الموت. يصير لو يصير انفجار يمي ما أقعد. بعد ما هو أسبوعين، نور بهذه الأسبوعين ما صار شي بيهن، إلا إنه صار اليوم المشؤوم، واللي هو مريم قالت روحي غسلي الحوش ونظف الديوان. قلت لها ماشي. كان ماكو أحد بالديوان بس إحنا النسوان. أنا كنت لابسة دشداشة مخصبة علي وشايلتها ومنا ولابسة حجاب شعري شايلته بهمال. رحت نظفت الديوان وطلعت الحوش، فتحت البوري. أنا بي عادة إذا أغسل الطم أبلل روحي، فتبللت. بعد شوية وشفت العكرة إجا. أنا ما شفته بس أنا نزلت الدشداشة. كان إجا باتجاهي وسطمني راجدي بحيث قلت خدي طال من قوته. تحكي كان جايبني بالثاني ووقعني بالقاع وظل يغلط علي. ما تستحين دبسيز انتي، بس دموع تنزل على وجهي. ضربني الثالث. جاي اسمع صوت سجاد وهو يصيح. سجاد حسن، من وسمح لك تمد ايدك على مرتي نور؟ انا من شفت سجاد قمت بسرعة وركضت حضنته وبكيت. هو هم حضني، ظل يمسح على راسي. قال سجاد ممكن تعطيني سبب اللي يسمح لك تضربها بهاي الطريقة؟ شيخ حسن، اليوم انا كنت يم بيت عمي، اكو واحد من ولد عمي ما تاعي ونشي ونسونشي. اجا يمي وقال الشيخ عنده موضوع وياك. قلت له شنو؟ احكي. قال اريد قال اريد الفصلية ام عيون الحلوات. شنو ام خليه هيجي يمكم؟ سجاد ما معتبرها مرة إله، انا اريدها مرة إلي. هو قال هيك. لو انا فرت فوق وشبت بي النار. قمت وكمشت من ملابسه وقلت له اذا سمعت جايب طاري على لسانه قسما بالله قصة الك. سمعت وضربته بوكسي وطلعت الشياطين كلها براسي. توجهت البيت وشفت مرة مي يجري. رفعت راسي وشفت ولد اثنين فوق السطح مال بيتهم يباوعون يضحكون على الحوش مالتنا. قلت على شنو يباوعون؟ طبيت وشفت ذيك الشوفة. لو انا تخبلت وشياطين ظلن يقمزن براسي. شفت البلوى مالتي لابسة دشداشة مخصرة ورافعة ورجليها طالعة. رحت عليها. كانت تنزل الدشداش صرتها رايدي، بس والله قلبي وجعني عليها. بس ما سيطرت على نفسي، ضليت أغلط وهي بس دموع تنزل على وجهها حتى ما تصيح. اجي سجاد راحت حضنتنا. احترقت بالزايد. كان قال شنو السبب؟ قلت له الشيخ حسن. قلت له هيك وهيك السالفة وانت احكم. سجاد بصياح حسن كاميرا. قلت لك لا تمد ايدك على نوار، قل لي وانا حاسبه. ومهما يكون انت مالك حق تضربها، وانت من تضربها تهيني قاعد تهيني، وانا هانية هواية بهذا البيت. وبعد ما الشيخ حسن احترم نفسك ولا صيح. وبعدين انت ايش تحكي شنو؟ بعد ما ابغى بالبيت على صوت الصياح اجوا الاهل. قلت له ظل كلها ظلت تسأل. بس زادت المشكلة بين سجاد والشيخ حسن وكلها قامت تلوم سجاد. ضاج سجاد هواية. وسجاد جاب نور من ايدها وقال سجاد امشي نور بعد ما لنا قاعدة هنا. نور هذا صار كله وانا كل شي ما مفتهمه. رحت للغرفة وحكيت ويا سجاد وقلت له لا تتسرع وتطلع من بيت اهلك. بس ما مقتنع. لميت هدومنا والاغراض نزلهن سجاد وخلاهن بالسيارة. صعد هو وامه وابوي يتوسلون بيه ما يطلع، بس ما يقبل يبقى. حرك السيارة وقال سجاد بعد ما نبقى بهاي المحافظة كلها راح اروح للبصرة. نور انا بس ابكي ما ادري ليش. وبذيك الساعة اللي صارت المشكلة وشلون العكر ضربني وشنو يغلط خاف. كنت اكره العكرة، كرهته بالزايد. قال سجاد لا تبكي كافي. نور قلت له والله ما سويت شي، ليش تضربني هيك؟ سجاد ادري بيش. نور ظلت تمشي الى ان وقفت قدام عمارة كبيرة وقال نزلت واخذت جنطة مني وصعدنا وفتح باب مال شقة. قال فوتي. قلت له
هاي شو وقت اشتريتها؟ قال قبل لا نطلع من البيت. سجاد: نور هذا هنا ظلينا لليل قاعدين. قال سجاد راح أروح أجيب عشا ومسواك. نور: ماشي. قال سجاد: تعال غفل الباب وراي. نور راح، قفلت الباب ورحت رتبت الملابس والأغراض. ندق الباب مال الشقة وقلت: منو؟ سجاد: أنا. فتحي الباب. نور دخل، كان جايب أكل. أكلت شوية وغزل وكملت الأغراض. رحت بدلت ونمت. مرت الأيام وأشهر، وصار على طلعتنا بيت الشيخ حسن 5 أشهر، وأنا أخذت راحتي بملابسي. سجاد ما يحكي علي، وهم قبل أحكي ويا أهلي. وسجاد ماكو منا علاقتنا علاقة صداقة، ما بينا أي شي، بس صحته شوية مو زينة صارت. اليوم سجاد طلع للسوق وأنا لابسة دشداشة قصيرة وشعري سويته ذي الحصان. كنت ألعب بالتليفون ومخلصة تنظيف شوية وندق الباب. قلت له: سجاد قمت. فتحت الباب وصدمت صدمة عمري. هذا جابه شعره بمكانه. الشيخ حسن طلع سجاد من البيت، وأنا ظليت ألومه بنفسي لأن ما قدرت أسيطر على نفسي. وضربتها مرت 5 أشهر، وسجاد ما بين دورت ماكو، ووظفت كم شخص يدورون عليه. فد يوم خابرني واحد قال: بشارع شيخ. قلت له: ابشر. قال: اخوك لقيته. بتيجي الدقيقة الفرحة ما وسعتني. قلت له: وين؟ قال: بالبصرة بفلان منطقة بفلان عمارة. رغم الشقة هيك. شكرت منه وقلت له: ما أنسى معروفك، وسديته منه. ورحت للأهل بشرتهم واتجهت للبصر. وصلت للعنوان، نزلت رحت للشقة، دقيت الباب. فتحت الباب، البلوى قلبي رجف على شوفته. وش لابسة ما تقعد راحة. درت وجهي وقلت لها: الشيخ حسن سجاد وين؟ نو ظليت ما أعرف شو أحكي من الصدمة، بالقوة طلعت مني: سجاد بالسوق. شيخ حسن أنا العدانة منتظرة جوا يم الباب. نور حكى وراح. ظليت متوترة ما أدري ليش. ظلوا تقريبا نص ساعة. الباب تل رابع 10. نور ورا نص ساعة وطب سجاد وياه الأكرة. أنا رحت الغرفة، بديت لبست دشاشة طويلة وشال. رحت اعطيتهم ماي ورادة وشاي سويت وانطيتهم شاي. العكرة قال: الشيخ حسن يلا سجاد حضر روحكم هم يلا نوصل. نور أنا انصدمت: شنو يعني راح نرجع هنا؟ قال سجاد نور حضر الجنط مالتنا على مود نروح ويا حسن. نور ماشي. رحت الغرفة وألمن بالملابس وأقول: ربي أنا مش لاعق القلب وارتاحيت ونعكه وهسه رجعت وياه. خلصت وطلعت. قال سجاد: ها خلصتي؟ هم بالله نوصل. نور: اي خلصت. اجا سجاد طلع الجنط، هو والعكرة خلصوا. يلا تعاي. طلعت من البيت وأنا ضايجة ومختنقة. ركبت أنا بسيارة سجاد، والغراض قاسمة بين سيارة سجاد وسيارة العكرة. توجهنا للعمارة تقريبا ساعتين. وصل أول ما طبينا باب الحوش ذبحوا جوا رجلينا. سجاد تهلهل تقول له: حسبالي أموت وما أشوفك. هو راح شبكها وقالها: من عمري على عمر شمة. أنا رحت سلمت عليها بستها. طبينا صبا وغدا تغدينا. خلصنا. رحت صعدت الغرفة مالتنا، شفتها على حطتها بيها تراب. بديت أنظف بيها. اجا سجاد وجهه أصفر وفحطان. قال: سجاد طلعي لي ملابس أريد أسبح. ما أدري شوية قام قلبي يأذيني يوجعني. نو سجاد ناخذك المستشفى وجهك أصفر. سجاد: لا بس أسبح أرتاح. نو طلعت له ملابس راح سبح. أنا كملت تنظيف وظليت. خليت الملابس في الكنتور. طلع سجاد قال: سجاد راح أنام ما أريد صوت. نور ماشي. رحت بدلت ونمت أنا هم. بعد مرور أسبوعين. نور بهذا الأسبوعين ما صار شي مهم. العكرة ما رجعنا، هو ما يحاكيني بس على قد السلام. بس سجاد حالته مخربطة 24 ساعة الضغط صاعد. عند اليوم قعدت من النوم تقريبا الساعة 9 الصبح. بس سجاد نايم. ما ردت قاعدة. قلت خطية، خاف تعبان فنزلت جوات. فقال سألوا على سجاد. قلت يوم نايم. قمت نظفته ومريم طبخت. صارت الساعة 12. سجاد بعدها نايم. قلت أروح قاعدة. فتحت الباب الغرفة شفته نفس نوبة قلبي انقبض. رحت يمه قلت: سجاد قوم الساعة 12. قوم مشت ايده شو باردة. قمت أرجف. قلت: سجاد ماكو. انتبهت ماكو دم. اكو دم. صحيت سجاد بصوت عالي بس لا حياة لمن تنادي. ظليت أصيح. اجوا كلهم. اجت أمه ظلت تدق على تلطم. اخذوا الولد للمستشفى. واحنا ظلينا بالبيت. بس البيت انقلب قلاب. اجوا قرايبهم وانا وابكي وادعي ربي ما يصير ليش. بس فجأة دق التليفون مال الحجية وانا بكرت. فتحت الخط وشلته. كان متصل حسن وهنا كانت الصدمة. الشيخ حسن يو قاعدين بالديوان بس شو سجاد ماكو. قلت خاف ما بي حيل يجي الديوان. ظليت بالديوان انا وابويا واخواني وراحوا. فجأة سمعنا صوت عياط. رحت ركضت. الصوت جاي من غرفة سجاد. هنا قلبوا. رحت ركض مثل الخبر. فتحت الغرفة شفت نور واقفة يم سجاد وتصيح. رحت ركضت شفته جسمه بارد واكو دم
ظلن يصيحن وشلته وركضت بيه المستشفى على أمل بعد عايش. وصلنا المستشفى شافه الدكتور، كان كبير بالعمر، قال بابا هذا ميت ما بدينا شي نسوي. أنا يحكي وصوته من قال ميت يتردد براسي. قلت له بصوت رجل المستشفى لا سجاد ما يموت. ظليت أصيح وأغلط فقدت أصيح ودموعي، واتصلت على أمي. انفتح تليفون وأنا لا إراديا صحت يمه. راح أخوي حزام ظهري، راح يمه شلون الطفل أخذوا منه شي عزيز على هيجي. كانت نبرة صوتي بس وبصوت عالي. سمع الصوت عيطة، راح صاحت سجاد، لا عرفت الصوت نور. ظلت تصيح والنسوان يصيحن ويدقن ولطمة. رحت الغرفة اللي بيها سجاد خالين الغطاء على وجهه. رحت وخرته حضنته راسه. ظليت أصيح واحكي وعاتب بي أخوي سجاد، كان كلش عزيز علي، هو الوحيد اللي كان يشبهني، اللي يفهمني من دون ما أحكي. هيك بهالسرعة يروح من إيدي. اجى الدكتور قال لازم نشرحه على مود نشوف شنو سبب موته. هنا أنا ما أتخيل على سجاد. وإجا قال هيك تخبلت بالزاي صحت. شنو تشويحه؟ ما خليته قلب المستشفى فوق راسكم إذا طخيت. وسجاد افتهمت. شلنا ورحنا للمغسل. غسلنا وشفنا وما ما طلعنا قبل النجف. لا رحنا للبيت على مود طلعة من بيتها. رحت طببتها للبيت، لقيت أمي تصرخ ومشقية ملابسها وتملخ بشعرها وتصيح ربي أخذت ولدي اثنيناتهم بسنة واحدة وحرمتني منهم. ورحت حضنت أمي وياها شلون الطفل وهي الصيح. ولك يما حسن راح أخوك، راح أبو الضحكة الحلوة، راح أبو الطول الحلو، راح سجاد. وأنا كل ما تحكي أزيدا بالبكي. ظليت حاضنة التابوت وصيح باوعة. شفت من مريم حاضنة نور وتبكي. نور الصيح تقول لا يا سجاد ما مات، هسه يقعد ما مات. وظلت تتردد بهاي الكلمة ما مات، بس هاي صاير بها الشعر الوجه يجري دم لين تخرمش بوجهها، وهي عندها أظافر مهوشة ومشوهة وجهها. قالوا يلا نوصل للنجف. أخذنا من النسوان، بس أمي ورا ما جاي أطلع اجت نور تتوسل بي تقلي نور عليك الله حسن أخذني وياك حباب حسن. تحكي ودموعها تنزل 10/10. شيخ حسن قلت لها ستري روحك وتعال يلا. هي رأسها راحت المريم لبستها حجاب وعباية وجت أخذتها ويانا. طول الطريق هي وأمي يدقن ولطمن. وصلنا ودفنا أمي، رادت تشمل روحها بالقبر مال سجاد بس كمشناها. وبالقوة أمي ونور سحبناهن من قبر سجاد. رجعنا وصلنا لعمارة ربن الساعة بالسبعة المغرب. هم لقيت ولد عمي ناس بين الفاتحة وأكو قوم زلم. أما النسوان نسمع بس صوت بتشيهن وصياح.